وكما قلت لكم ماشي سكن اقتصادي، appartement مشمشه صباح وعشيه، وكنأكد هذه القضيه. هانتوما لاحظوا مربعه، ماشي من داك النوع اللي كتلقاه طويل، غزاله، موقع ممتاز، والثمن اللي شفتو. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. إذن اليوم عندنا واحد الشقة سكن، ماشي سكن اقتصادي. لاحظوا الدروج، 1 2 3 4 5 6 7، 7 ديال الدرجات، لأن البارتما سفلية. هادشي علاش قلت لكم لاحظوا الدروج، 7 ولا 8 ديال الدرجات. البارتما هي هادي، والسكن راه ماشي سكن اقتصادي، جات في إقامة محروسة بال syndic، كيعطيو 60 درهم للشهر، وكاين العساس ليل ونهار. بالنسبة للقوادس، قبل ما ندخلو نشوفو الدار، فالقوادس راهم برا ديال العمارة، ماشي لداخل. القوادس جاو برا على العمارة، قوادس يعني ديال الطوابق اللي فوق منها جاو برا على العمارة، ماشي لداخل، يعني ماشي في الشقة. إذا هنا الدخلة هي هادي. إذا هذا هو ال couloir اللي دخلنا منه، هذا هو الباب، ومع الدخلة هنا كاين الصالون. وكما قلت لكم ماشي سكن اقتصادي، appartement مشمشة صباح وعشية. وكنأكد هاد القضية لأن ماليها أكدوا ليا بزاف هاد القضية هادي. البارتما تصورات نهار الجمعة فاش كانت الشتا، كان الجو مغيم، وها نتوما الضو تبارك الله، ومع ذلك الدار ها هي مضوية مزيان. إذا تصورات نهار الجمعة فاش كانت الشتا، والضو تبارك الله مضوية مزيان. كون كانت الشميشة خارجة غادي نحلو الشراجم، automatiquement غادي تدخل الشمس. الشراجم الزجاج ديالهم راه الزجاج يعني اللي ما كيبينش. إذا هنا قدامك الجردة ها هي. إذا اللي ما كيبغيش يطلع في السطح يدير الشارع هنايا حدا الجردة. كما قلت لكم راه كاين العساس، ما تخافش على الحويجات وتنشر مع راسك. برطما ها نتوما لاحظوا مربعة، ماشي من داك النوع اللي كتلقاه طويل، مربعة. إذا هنا الكوزينة، والبرطما جات في واحد المنطقة زوينة، يعني غزالة، موقع ممتاز. والثمن اللي شفتو كاين اللي غيبان له شي شوية بحال الثمن زايد، وإني راه الموقع موقع ممتاز. جات في سيدي مومن قرب الديكاتلون، وبالضبط جات في ديار السعادة قرب الديكاتلون، مرجان وأتقداو ديال عين السبع، تقريبا شي 5 حتى 6 7 ديال الدقائق. المرجان وديكاتلون وأتقداو ديال عين السبع. وتتكون من صالون، مطبخ، حمام، وطواليت، وغرفة، غرفة فقط فيها بيت واحد، مشمشة على واجهتين. إقامة كما قلت لكم محروسة متولة، الناس هنا نقيين، والعساس ليل ونهار. كيعطيو كما قلت لكم في أول فيديو 60 درهم لل syndic. إذا نعاود نأكد أن القوادس راهم برا ديال العمارة ماشي لداخل. وهنا placard encastré في الحيط في الغرفة ها هي. إذا متيولة، الناس اللي كيبغيو الشقق يعني الصغار. وهذه هي الخرجة ديال العمارة. لاحظوا الدروج عالية، عالية بزاف. إذا اللي غيتواصل معايا وبغى الرقم ديال مولات ولا موالين هاد البارتما فيتواصل معايا عبر الواتساب فقط، فما كنجاوبش في المكالمات عاديين، عبر الواتساب فقط. الرقم راكم شفتوه في أول فيديو، ونعاود نذكر به 06 35 76 37 27. ومرحبا بالجميع. إذا الله يجازيكم بخير عبر الواتساب. اللي صون عليا عبر الواتساب ما جاوبتوش يخلي لي audio يقول لي راني مهتم بالشقة السفلية اللي كاينة في ديار السعادة، ونعطيوه النمرة. إذا في الأخير ما بقى لي إلا نودعكم على أمل اللقاء بكم في فيديو قادم إن شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى فرصة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.